نوفل يحب الساهل، وبالسهلة بوكس يقدر يشوف تلفزيون براحته كيف ميلتو تخليه، وطاوس jamais تحبس، بصح مرات تنسى روحها مع la tablette. وجيجي ديما تبارطاجي وشنو خوها مهبلها. عبد اللطيف شحال خفيف. في هذا رمضان راح نساهموا ب 50 دينار لصالح الهلال الاحمر الجزائري لكل تعبئة 2000 دينار واكثر، ونهديو لكم 50 جيجا انترنت مهداة ايضا عن شراء سهلة بوكس. مع سهلة بوكس connecter دارك وقعد مع عائلتك. أوريدو، عيش الانترنت. خيرت يعني هذا le moment، خيرت الوقت هذا بالذات لانه وقت وين ال championnat حابسه. Je ne voulais pas déranger au début. اليوم نظن باللي اليوم c'est 4 mois pile poil ملي حبست في المولوديه. حبست 10 جونفي واليوم رانا 10 ماي، donc نظن باللي عندها 4 شهور من اللي حبست. اليوم نقول باللي au début je ne voulais pas déranger، ما حبيتش يعني نزعج الناس اللي كانت تخدم. الادارة اللي جات جديدة كانت لازم لها une sérénité، ما لازمناش الفوضى، ما نزيد لهاش انا الفوضى. اللاعبين كيف كيف كانوا sur une euphorie وكانوا sur une relance لاباس بها، كنا مخلينهم يخدموا. اليوم جات الوقت وجا يعني c'est le moment idéal propice للانسان يهضر فيه، لانه اليوم ال championnat حبسه وما راح نزعج اي واحد. ماشي يقول لك غدوه خلط ولا دار ولا كذا ولا دار كذا. اليوم ما كاين حتى حاجة. اليوم رانا نهضروا، راح نوضحوا امور. كاين دعايات خرجت، كاين اشاعات كاذبة خرجت، كاين امور لازم انا نوضحهم، لازم انا نوضحهم، واجب عليا انا نوضحهم. والانسان كاين شرفه، كاين سمعته، كاين اخلاقه، كاين تربيته، لازم يكون يعني في الصورة، ويكون لازم كذلك يكون في المرصاد. وكاين ناس تستاهل توضح لها امور اللي قعدت عندها غامضة. انا je n'ai fait intervenir personne باش نكون انا في منصب مدير عام رياضي في نادي مولوديه الجزائر. Personne, croyez-moi، ورانا في رمضان، croyez-moi, personne n'a intervenu en ma faveur. On m'a appelé, on m'a demandé un CV. J'ai donné un CV. انا نحكي لكم اليوم عن الاوان، نحكي لكم واش صرا. Une semaine après داروا une enquête d'habilitation. داروا une enquête d'habilitation. Les services de sécurité, c'est eux qui font l'enquête d'habilitation. La gendarmerie, la police et d'autres services qui font les enquêtes d'habilitation. يشوفوا est-ce que تقدر تحكم منصب عالي، parce que هما عندهم c'est un poste يعني de c'est-à-dire مستوى c'est-à-dire عالي جدا pour eux. Donc maintenant حنا الناس دارت هاد l'enquête d'habilitation، parce que لو كان كي داروا une enquête d'habilitation داروها في الخفاء وداروها en me convoquant. 15 يوم من بعد l'enquête d'habilitation عيطوا لي في la Sonatrach، عيط لي le PDG تاع la Sonatrach، j'ai été reçu و il m'a installé en tant que directeur général sportif, c'est-à-dire قبلوني وشافوا باللي je suis la personne idéale ولا juste ولا اللي لازم تكون في هذا المنصب. داروني وعينوني. هذا الشيء خلاني نامن باللي كاين un changement، parce que لو كان كاين ناس لو كان داروا عليهم enquête d'habilitation، agent de sécurité ما يخدمهاش في المولوديه. ثاني حاجة، لقيت un président directeur général تاع سوناتراك اللي فات، تكلمنا معاه، il m'a donné carte blanche et j'ai demandé un audit. C'est moi qui ai demandé un audit. وعلاه؟ Pour être jugé على la gestion تاعي فقط، الا على la gestion تاعي، parce que je savais، نتبع المولوديه، je savais qu'il y avait des lacunes, je savais qu'il y avait des problèmes، كانوا كاينين مشاكل. فلربما ما عنديش ثوابت وما عنديش des preuves، je peux pas me permettre. كانوا des détournements، ما على باليش واش كان، mais الانسان باش يكون ضميره صافي، ضميره مهني، ويكون يعني يخدم في la transparence، في الشفافيه، demandé يت un audit. وتندار audit، il m'a promis l'audit. Donc ça a été comme ça. هاو الشيء اللي خلاني نقول باللي كانت رغبة باش يبدلوا وباش ي change toute la gestion تاع le Mouloudia Club d'Alger. النهار اللي جيت انا يا اخي الكريم، كانت on était à J-14 على la fermeture du mercato. Donc جيت لقيت استقدامات، c'est-à-dire اللاعبين واجدين، لاعبين واجدين، les négociations تنداروا معاهم، les montants تاع les salaires arrêtés déjà مع les joueurs هذوما، الا لاعب واحد اللي هو شمس الدين حراق اللي انا استقدمته. ولماذا جبنا شمس الدين حراق؟ لانه كان le plan A c'était ربيعي ميلود تاع سطيف، و le plan B كان X. هذاك ال X سميتو انا شمس الدين حراق بعد ما contactيت شمس الدين حراق. ولكن le plan A نتاع كازوني وجماعه اللي كانت من قبل c'était ربيعي، comme كان مباراكو، comme كان ورتاني، comme كان شافاي. هاد الناس كاع، هاد l'armada هادوما، c'est هما اللي كانوا négociاو معاهم، هما اللي هضروا معاهم. انا كي جيت كنت الا مضيت على العقود تاعهم، لقيت les contrats تاعهم واجدين، و il est là في قيد الحياه، حيرش مازال له حي، ونجموا الانسان يسقسيه ويقول له est-ce que moi je dis vrai ولا je dis faux. لاعب شافاي لقيت au contraire كاين quelques joueurs كانوا م négociين معاهم بسومه اكثر، وانا اللي حبطت السومه تاع الاخر. ونعطيك على سبيل المثال ميباراكو كان 350، لما تفاوضت معاه هنا في هذا المكتب صبح 300 المليون ميباراكو. شافاي جاب 350 وما يروحش ب 350 وما يلعبش ب 350، وبالدرع هنا في هذا البيرو كذا ومثله باباه، وكان معنا ميخازني ينجم يشهد على ذلك. Et شافاي il était ferme et non révisable à hauteur de 3 millions 500 mille، 350 مليون، ما يسينيلكش تحت 350 مليون، c'était comme ça. وانا en tant que directeur général sportif، يا فتاح يا رزاق، هذا وين جيت. Professionnellement parlant، الانسان ما يقدرش يدنا يعني الرغبات تاع مدرب. مدرب طلب، مدرب كان جيت لقيت مدرب كازوني كان déjà طلب على هاد اللاعبين و il insistait pour هاد les joueurs. ادارة كذلك ما كانتش تشوف باللي كاين مانع انه هاد اللاعبين يجوا ويتقاضاو هاد الاجور، يعني يدوا هاد les salaires. Et نجي انايا نبدل كلش، je ne pouvais pas و c'était impossible de changer هذاك الوقت à J-14 على la fermeture du mercato. La preuve، ما كنتش مقتنع. La preuve انه ميباراكو كان 350، انا قنعته قبل ميباراكو parce que قبل يحبط يخفض يعني المر يعني le salaire تاعو، وحبط وقبل 300 مليون alors que جا 350 millions et tout le monde était d'accord pour lui donner le salaire de 350 millions. Quand on a libéré Chafai, c'est-à-dire quand on a libéré Chafai, c'était un soulagement في la masse salariale تاع المولوديه. هنا j'ai économisé المولوديه en libérant Chafai presque 6, 7 milliards, exactement 6 milliards 600 et quelques. Quand on a libéré Chafai، Chafai كان يتقاضى 350 مليون، الله يذكره بالخير وصحة رمضان بالمناسبة، parce que حنا مربيين هكذا. C'est un joueur لعب في المولوديا، automatiquement لازم كي نجبدو اسمه نجبدوه بالحسنات ونجبدوه بالكلام المليح. Donc اللاعب هذا تقاضى على 4 شهور تسبيق 1 مليار 400، 350 millions multiplié par 4 ça fait 1 مليار 400. داهم، et كي تحسب له 350 millions multiplié par 24 mois، شافاي كان راح يدي 8 مليار 400. Ôter de 1 مليار 400، تقعد هذيك 66 مليون، 66 مليون دينار، 6 مليار 600 et quelques poussières اللي اليوم مولوديه ربحتها وشافاي راح، الله يسهل عليه. وشافاي كان داير une clause في le contrat تاعو باللي يجيه une proposition émanante de l'étranger تتلقوا sous 8 ans تتلقوا. لو كان ما تتلقوش sous 8 ans يروح وحده وما يعطيك حتى سنتيم ولا مليم تديه، ويتقاضى ويمد هو للمولوديه 500 المليون. وهذا الشيء اللي درناه، دينا 500 المليون من عند شافاي. وعطينا له الكوارت تاعو وروح الله يسهل عليه. مادام هضرت لك على شافاي، normalement شافاي فهمتك كيفاش كان عقد شافاي، ونظن البند اللي عنده شافاي ما يخليش المولوديه في موضع قوه. شافاي عنده عاطي لك 8 ايام تمد له دراهمو هكذا، ويقول لك باللي انا كي تجيني proposition de l'étranger نعطيك 500 مليون. سما تحوس تتفاوض معاه، يعطلك شوية 8 ايام، ما تدي لا 500 مليون، وهو يرفد كوارطو ويروح وما يسحقش ت résilier له même pas ال contrat، parce que يحمي نفسه بالبوند اللي كان عنده في ال contrat تاعو. هذا مفروغ منه. دوك هضرت لي على le joueur عزي، هضرت لي على عزي، راح نجاوبك على عزي. عزي c'était le joueur اللي كان رافض تماما يكمل يلعب في المولوديه، هذه واحده. عزي كذلك كانوا قاعدين له 5 شهور يلعب في المولوديه ويخلص العقد تاعو ويموت العقد تاعو، ينتهي العقد تاعو. عزي باباه ويماه حرموا له المولوديه. عزي ايوب والله يذكره بالخير كذلك toujours، عزي ايوب يماه وباباه صباح والعشيه يعيطوا في التليفون باش يقولوا لي باللي يا الرايس وليدنا ما زيدش يلعب في المولوديه لو كان يعلق دوك الصباط تاعو. donc حنا ما نقدرش نشد انا لاعب اللي ماهوش حاب يلعب في المولوديه وماهوش يعني مركز 100% باش يلعب في المولوديه. استفدوا من الناحية الماليه. صح، devant cet état de fait راني جايك في هاد justement في هاد السياق. الانسان هذا مادام كان عنده يخلص 180 مليون، عزي يتقاضى شهريا 180 مليون، قعدوا له 5 mois، قعدوا له 5 mois يلعبوا في المولوديه ويروح كيما يحب. 1 مليون 800 mille dinars multiplié par 5 égale à 9 millions de dinars، 900 مليون. J'ai préféré نطلقوا هذيك الدقيقة والمولوديه تربح 900 مليون، وهاد 900 مليون زيدهم في دراهم شافاي اللي économisيناهم تاع 6 ملاير و600، زيد لها 900 مليون باش تعرف سخري باللي il a économisé دراهم. Au contraire, il a pas dilapidé دراهم، il a économisé دراهم. عطانا 440 مليون espèces، مدنا سمح plutôt في les 2 mois de salaire تاعو 360 مليون، 180 millions multiplié par 2، 360 millions، وسمح في 1 million de dinars تاع les primes. Devant cet état de fait, je vais vous montrer les documents باش الناس ما تقعدش spéculation، وصورهم ماذا بيك les documents باش الناس تشوف باللي c'est une vérité. هذا ما كان، parce que aujourd'hui c'est avec les documents، parce que j'ai gardé كاع les documents, toutes les traçabilités، كاع خليتهم. هام ليك les documents، ها عزي، هاي ليك l'attestation، هاي كامل l'attestation تاعو. هاوليك عزي باللي ما يسال حتى حاجة للمولوديه. هاهم ليك 440 مليون اللي قالوا باللي سخري خلاهم عنده في البيرو وما حبش يمدهم للمولوديه، les 440 millions. هاي لك ال 440 millions، هاي لك les 440 millions باللي دخلوا لل compte تاع BEA تاع المولوديه اللي مدهم هو en espèces. Voilà, alors que déjà les deux pays هذوك ما عندهمش يعني des accords بيناتهم باش يدفعوا دراهم لبعضهم. هذه واحده. وزيد شكون هذا يا عزي؟ راموس عزي 80 mille dollars. عباك واش معناتها 80 mille dollars؟ نديهم انا 80 mille dollars ومانيش عارف، يزيد هو يدي هو دراهم كذلك تاعو اللي يديهم هو en tant que joueur. شكون هذا عزي هذا؟ C'est pas possible. Donc هادو ما علاش هاد الناس يخرجوا في الدعايات le maximum، mais حنا نهضروا بالوثائق بالملموس، والحمد لله هذا هو الشيء اللي كاين لليوم. على باليش كاع وين راح يلعب عزي، على بالي ونسيت الاسم تاع l'équipe اللي راح يلعب فيها، mais ما تفاوضنا معاهم، تفاوضنا directement مع le joueur، وتقدروا تسقسيوه ومازال له في قيد الحياه، وكاين le manager تاعو اللي كان هنا ويقدروا تسقسيوه ومازال له على قيد الحياه. هذه هي يعني تسريح، كيفية تسريح عزي من البداية للنهايه. عزي نزيدو كذلك نضيف حاجه، عزي قبل الناس كانت طالب في رحيله، صح ولا لا؟ لا سي كمال، الناس كل كانت طالب في رحيله، كانوا يهضروا على درجه، على حشود، على شعال هكذا، على نقاش، وكانوا يهضروا على عزي، روحوا ويروحوا ويروحوا ويروحوا. النهار اللي تنحى ولا عزي. كيفاش يتنحى وكذا وكذا. ولو يقول لك le timing، يقول لك le timing، timing، واش دير بلاعب نتاع 1%؟ واش راح دير بلاعب تاع 1%؟ 1% في راسو، عنده خبره عزيز في المولوديه، يقدر يسيميلي برك une blessure ما يلعبلكش. سفيان بن دبكه ماشي انا اللي جبته وحده، وسفيان بن دبكه ماشي انا اللي طلقته، parce que كنت رحت انا خلاص نهاية المهمة تاعي. un mois après وقيلت باش طلقوه مورايا، à peu près واحد ال un mois après مورايا طلقوا بن دبكه، ماهوش انا اللي طلقته. ولكن voilà، ولكن انا شخصيا سفيان بن دبكه كان جا لعندي parce que كانت عنده une proposition من تونس، في تونس déjà، وكانت عنده une proposition في السعوديه. جا لعندي قال لي: الرايس، انا نروح، حبيت نروح. قنعته انه هذا اللاعب يريح، لازم يريح و il doit donner l'exemple للمولوديه، les joueurs اللي معاه، لانه capitaine تاع المولوديه، تاع l'équipe تاع المولوديه، et que c'est le groupe كامل منهم بن دبكه باذن الله لا يخدموا من القلب كما كانوا يخدموا، كانوا رجال sur le terrain، يدخلوا في تاريخ مولوديه الجزائر مادام كنا على ابواب المئويه. c'est comme ça que j'étais en train de les convaincre. وقبل بن دبكه وقال لي: خلاص نريح. قلت له pour l'encourager، قلت له: terminons باذن الله champion هذا العام et je te promets que ton salaire va être révisé à la hausse prochainement ان شاء الله. C'est comme ça que j'ai pu le faire يعني maintenir في le مولوديا بلا ما يدير اشكال، وكان يخدم ويخدم 100% وما كانش اشكال. رحت انا، نهار اللي رحت انا، 20 يوم ولا مش عارف شحال، un mois après، بن دبكه، ma grande surprise، même انا j'étais surpris de le voir partir. donc بن دبكه ما عندي حتى علاقة معاه بالنسبة للتسريح تاعو. هذه هي. كازوني، quand on a résilié le contrat تاعو، لما فسخنا العقد تاعو، بعثنا له une notification، c'est ce qui est stipulé في le contrat تاعو. la notification تاعو واش تقول؟ تقول باللي on met fin à votre fonction d'entraîneur, tout ce qui est technique, vous devez immédiatement arrêter et vous allez vous mettre à la disposition، تحت تصرف الإدارة، à la disposition de l'administration pour assainir la situation financière et administrative. Jusqu'à là, on est bon. هذا الشيء مكتوب في العقد تاعو. Article 5 عنده تاع la résiliation تاع ال contrat تاعو، عنده le 1، alinéa 1، alinéa 2 et alinéa 3. حنا on a appliqué l'alinéa 2 وطبق عليه البند رقم 5 فلي ممضي عليه هو في العقد تاعو. هنا on est bon. صح، كازوني تقاضى هاد la notification، جاتو la notification، لحقاتو la notification و accusa réception. jusqu'à là on est bon. صح، فهمني في حاجه، لما انت تدعى انك انت محترف وتقول باللي انا je suis professionnel، on est d'accord، tu reçois une notification، واش جابك l'entraînement؟ راني كاتب لك انا en tant que مولوديا، راني نقول لك وهاي لك la notification تاعك، تاعو، هم لك هنا، تحب تشوفهم تصورهم ديرهم كلش، y a aucun problème. je viens par la présente، هذه تلمن، هذه الكازوني، هاي تاع كازوني، parce que هضرت لي على كازوني. Notification de mise de fin de fonction. Monsieur, je viens par la présente vous solliciter, vous notifier, vous notifier votre mise de fin de fonction en qualité d'entraîneur en chef de l'équipe professionnelle de la SSPA, le doyen MCA. Cette présente notification vous est transmise par courrier recommandé dans le strict respect des clauses contractuelles, notamment dans l'article 5, alinéa 2, et prendra effet à partir du mardi 10 décembre 2019. Aussi, je vous saurais obligé de bien vouloir vous rapprocher de l'administration de la SSPA MCA afin de procéder à la résiliation de votre contrat de travail signé le 1er juin 2019 vous liant à la SSPA le doyen. بعثناها له par lettre recommandée وبعثناها له par voie de huissier de justice. اي هنا par voie de huissier de justice, mais les deux, on les a appliqués. انت كي تكون محترف وتقرا هذا الشيء, c'est un Français, يفهم الفرنسي, يقرا هذا الشيء. هاك سمعتني واش حكيت لك, c'est pour ça نتقطع وهاي لك. تحب تشوفها تشوفها, تصورها وكلش. Maintenant حنا كي تشوف تلحقك un document هكذا, automatiquement انا كنت محترف مربي وتقادر نفسك, tu te mets à la disposition de l'administration et tu attends. الانسان يحكي الواقع. علاش كان يروح يعني في علاش كان يروح للتدريب؟ اني جايك. راح للتدريبات وقال لك دخل للتدريبات وشافوه اللاعبين وبداو يبكيو عليه اللاعبين. يا اخي هكا كانوا يهضروا, كانوا يقولوا كنت نتبع في كلش واللاعبين كانوا يبكيو عليه وغاضهم الحال وكذا, alors que c'était faux. D'abord, vous connaissez اشرا, تعرف ال centre تاع البنيان, بين stade وال poste police كاين 1 كيلومتر. هو جا عند الباب وما خلاواش. لماذا ما خلاواش؟ Parce que حنا خدينا الاحتياطات تاعنا وكتبنا يعني الاشارة وين قلنا لهم باللي ممنوع من عند باتن هذا فلان وفلان وفلان يدخلوا الاشاره. وعلى parce que par rapport لهاد la notification, par rapport la résiliation تاعهم تاع ال contrat, donc هما اشارة يخدموا مع المولوديه, donc يطبقوا الاوامر تاع المولوديه. صح هو s'il était de bonne foi, مادام قال لك هذا الكلام, علاش كنت تروح وتجي معنا؟ مادام هضرت مع le conseil d'administration, علاش كنت تروح وتجي؟ و le président du conseil d'administration, c'était pas lui, c'était pas lui, c'était moi le premier responsable تاعو. انا هو اول مسؤول تاعو واخر مسؤول تاعو. انا هو الاول مسؤول تاعو هو كازوني en tant qu'entraîneur, parce que le volet sportif, j'étais son directeur général, il dépendait de moi, c'était mes pouvoirs de résilier le contrat تاعو. ولكن كاين الناس, بعض الاشخاص وبعض الاطراف, الناس كلها تعرفهم، الناس كلها تعرفهم بلا ما نسميهم. كاين اللي مقربين للفريق يعرفوا شكون هاد الاشخاص وشكون هاد الاطراف. تقربوا من كازوني, parce que لو كان كازوني ولا كان entraîneur algérien والله ما تحرواو فيه. Mais كي جا entraîneur قاوري, مازال عندنا هذاك l'esprit وهذاك le truc تاع le colon, يروحوا يضربوا له البروسه ويضربوا له الشيتا ويوروا له كيفاش يدير وغلطوه. Parce que كازوني لو كان جا لعندي انا كنت ننصحو, parce que انا مسؤول تاعو, كنت ننصحو كيفاش يدير وكيفاش كذا ونفهمو ونقنعو. كازوني ولا يجي لعند بنيان، يجي لسيدي موسى، يجي بالخميس، يجي بالجمعه، رايح جاي. وين يروح يحاوزوه، وين يروح يقولوا له روح الله يسهل عليك، ممنوع تدخل, pour la simple raison que nous avons fait un courrier لسيدي موسى وين كنا نونطرينيو ال centre تاع les équipes nationales. درنا un autre courrier لواسمو stade Tchaker la veille تاع un match. Si tu étais vraiment professionnel, quel que soit le drame, quel que soit le problème, ton équipe, سبحان الله, راح تلعب coupe arabe, match important تاع la coupe arabe, انت تجي تشوش لها la veille نتاع الماتش، تجي تشوش ودير وكذا ومنا ويحلل في الناس اللي تما ولا لا ندخل ونشوف برك ومن مش عارف و il escaladait des murs, je sais pas quoi. C'était dégradant pour lui, c'était une honte pour lui. Pour justement éviter ça, il fallait pas يجي يدير هذا الشيء كامل. ولكن بعثنا له un autre courrier وقلنا له باللي ارواح telle date, une semaine après, ارواح telle date، تقرب من الادارة وراح نستناوك ان شاء الله في الادارة وارواح pour assainir ta situation. كيما كان الحال، جا هو وحكيم مالك l'adjoint تاعو وتوما سيباستيان, les trois préparateurs physiques, les trois جاو للبيرو، جاو للمكتب وكنا تحاورنا وقال بلي نسال الا 6 شهور. نطق l'adjoint تاعو يقول 10 ايام، باش تفهم بلي 10 ايام وما طلقهاش، يقول 6 شهور و10 ايام. قلنا له على بركة الله، 6 شهور و10 ايام, c'est bon, 3 mois de son salaire, c'est son salaire, et 3 mois d'indemnisation تاعو. و10 ايام زادها، قال لك انا تانيك زدت 10 ايام parce que 10 ايام parce que حبسناه le 10، حبسناه le 10 ديسمبر حبسناه. Donc هو il a profité de cette occasion وقال لك زيدوا زيد لي ال 10 ايام. تزيد لي هاد 10 jours. قلنا له تكل على ربي، pas de problème. ما قبلش مالا في العقد. التمبا كان l'avocat، جاب معاه l'avocat تاعو هو، وحنا كان معنا، انا كنت انا، كان معنا le secrétaire général سي حياوي الله يذكره بالخير، وكان معنا l'avocat تاعنا. L'avocat تاعنا ماشي اللي راهو درك في المولوديه، جبت un autre avocat qui est spécialiste justement في tout ce qui est affaire FIFA، tout ce qui est sport، tout ce qui est كذا. جبناه باش نكونوا حنا en position de force، باش ما نتكلخوش. هذا ما كان جا قبل وكلش. Maintenant واش قال؟ قال باللي on va se voir. خلاص، quand on a arrêté تما، c'était la première fois بعد ما il a reçu la notification، c'était la première fois où on se voit face à face. درنا la première séance de travail pour discuter un petit peu par rapport à la résiliation تاع ال contrat تاعو. تفاهمنا باللي يدي 3 mois et 3 mois d'indemnisation تاعو، ونعاودو نتلاقاو مرة اخرى. ودرنا une date qui était le 26 décembre pour se revoir et assainir cette situation، résilier le contrat à l'amiable. C'était comme ça، à l'amiable، وكل واحد يدي حقه والسلام عليكم ورحمة الله. هو le 26 دار un courrier bien avant، دار لي un email، ما دارليش un courrier، بعث لي un email وين يقول لي كاين les fêtes de Noël le 26، le 25 décembre، وقال لي le 26 il m'est impossible de venir كذا. C'est pas un problème، انا على بالي واش كان في راسو، mais معليش، قال لك c'était impossible وكذا. Il a profité de cette brèche وهاد العطلة هذه الصغيره، parce que ما راحش هو الاخر، راح وقيلا حتى ال 23 باش راح، قعد في الجزائر هو لهنا. ولاو يدبروا عليه الناس اللي كانوا قبلي والناس اللي كانوا autour، les managers اللي يعرفوهم الناس تاوعو، كانوا يدبروا عليه، هم معروفين هاد les managers تاوعو. دبروا عليه وزاد راح، يا للاسف الشديد، راح لعند le président du conseil d'administration. Comme هو c'est un renard، راح لعند le président du conseil d'administration وقال له انا comment je fais، وانا ceci وانا cela وانا ceci وانا كذا وانا كذا. Le président du conseil d'administration، au lieu qu'il soit avec moi en tant que DGS، ou au lieu qu'il soit avec le Mouloudia dont il est le premier responsable، parce que غدوه دوك نقول لك كازوني هذا لو كان فراها ودا كلش، يسبني انا، يسب ال président du conseil d'administration، يسب المولوديه، يسب l'Algérie ويروح، ما على بالوش بيك، صح ولا لا؟ لا سي كمال، ما على بالوش بيك، يسبنا كاع ويروح، يقضي صلاح ويسبنا كاع. Donc سي عاشور بطروني حل هاد la brèche وخلالو هذاك le grain d'espoir، خلالو هذاك le petit espoir نتاع شوف معاه ماشي معايا، شوف معاه ماشي معايا، وما على باليش، دبر راسك، ceci cela، ماشي انا هو وكذا. كيفاش تهضر انت premier responsable تاع فريق بحجم نادي مولوديه الجزائر، تتكلم مع un entraîneur، un employé تاعك، تتكلم معاه بهذه الطريقة على مسؤول واحد اخر اللي هو il est ton second، c'est ton adjoint، تتكلم عليه وتخلي له l'occasion باش هو يدخل فيها؟ Il est tout à fait normal كي يشوف باللي كاين un fossé يدخل فيه هو هذاك le fossé. Finalité des choses، le مولوديا عطات له 3 شهور و3 شهور تاع l'indemnisation تاعو وقالت له روح تروح. Finalement هاوليك واش صرا. Finalement لو كان خداو الراي تاعي خير. انا راح نروح لك بعيد، انا راح نقول لك حاجة واحدة اخرى. الناس كانت تقول باللي كازوني j'étais en train de le chercher، وكنت نحوس له على la petite bête وحبيت نحيه انا ونشوف كيفاش ندير له باش نحيه، et cetera et cetera. هاد l'entraîneur، en l'occurrence كازوني، لو كان كنت نشارشي له وكنت نحوس له على la petite bête انا ونحوس له كيفاش، يعني la meilleure méthode باش نحيه، كنت نحيه نهار مقرا. الحاجة اللي تخليني بالسيجار نحيه نهار مقرا، le jour où il a été، يعني تهموه باللي سب l'arbitre وسب الجزائر والكره الجزائرية و l'arbitrage algérien وسب الجزائر باسرها. يا اخي جاز ال comité، ال conseil de discipline، il pouvait facilement écoper بعام ولا عامين de suspension. Automatiquement لهنا نولي l'article 5 alinéa 1 وين يدي zéro، ما يدي حتى دورو، يدي الا ال salaire تاعو ويروح، ما كاين لا indemnisation لا كذا لا كذا، ما يدي والو. ولكن ما درناهاش. هذا يعني c'est une preuve باللي ما كناش نحوسوا على كازوني باش نحيوه. تعينت مدير عام رياضي. السي عاشور بطروني، وانا ما عندي حتى اشكال مع السي عاشور بطروني. كانت عندك معاه علاقة طيبه. السي للان الحمد لله. سي عاشور بطروني اليوم نقدر نقول en tant que personne ولد عائله مشرفه، انسان خلوق، انسان مربي، وليد فاميليا. mais في المولوديه ما نتفاهمش معاه، في la gestion ما نتفاهمش معاه. هذا هو الفرق. وكنت نقول يا اخي، كنت نقول قبل باللي انسان يمشي 200 à l'heure، واحد يمشي 2 à l'heure، c'est pas possible. on pouvait pas travailler كيف كيف، c'était pas possible. j'allais dire même انسان véritable retraité، parce que اليوم نقولوهم بالك هذه la déclaration بعد مش كاع نهضر، mais je suis pas en train de me venger. Je suis en train de dire les vérités. C'est des vérités. C'est des vérités. واحد يمشي 2 à l'heure، واحد يمشي 200 à l'heure، ماشي كيف كيف. واحد dormeur والاخر يخدم ما يحبش، ماشي كيف كيف. واحد عنده الوقت باش يروح يعالج امور تاع فاميلتو كذا منا، والاخر dévoué à 100% على المولوديه من الصباح ل 3 تاع الصباح tous les jours، ماشي كيف كيف. c'est pas la même chose، pas le même raisonnement، مستحيل، c'est pas possible. maintenant جا هو لقاني directeur général sportif، mais انا كانوا عندي des pouvoirs اللي هو ما عندوش. ويا للاسف الشديد هذه هي la faille اللي كاينه في سوناتراك ولا في la gestion تاع la Société Sportive par Actions. هاد la SSPA، هادي la SSPA مولوديا MCA le doyen، هذا هو le problème اللي عندها. يعني من 2013 كي تشوف يعني ما كاين حتى document، غابه اللي مانيش عارف انا، الوثائق تطير والوثائق تروح وتلقاها في les réseaux sociaux، ما كانش كاع نظام منظم للانسان ينجم يتكل عليه. حتى صلاحيات. ما كاين والو. maintenant كانوا عندي des pouvoirs، كانوا عندي des pouvoirs، وانا كنت على بالي واش كانوا عندي les pouvoirs. tout ce qui est technique m'appartenait et dépendait de moi. انا هو المسؤول الاول على tout ce qui est technique. ما يقدرش يعرض رئيس مجلس الادارة على حسب الصلاحيات. بالصلاحيات، هام هنا الصلاحيات، pouvoirs، هاوليك pouvoirs. بالعكس هاوليك les pouvoirs، نحطهم هنا باش الناس cette fois-ci، parce que علاه خرجوا des pouvoirs وين الناس يا للاسف الشديد حكموهم، ils les ont falsifiés، inventés، كتبوا فيهم pouvoirs وداروا باللي limité par une date. داروها elle s'arrête le 31 août، mes pouvoirs s'arrêtent le 31 août، وسكاناو باش تعرف باللي مزور واستعمال المزور، faux et usage de faux. سكاناو la signature تاع حيرش وداروا ال cachet وداروها pour faire la propagande، pour faire la propagande. كاين واحد باش يولي، واحد باش يكسر، parce que هضرت عليه قلت يروح، et cetera et cetera. j'ai parlé de 80 contrats اللي مسينيين والناس في la nature، donc هادي ça dérange الناس. automatiquement ils ont tout fait باش يلقاو حاجة باش انا يغلطوا بها l'opinion publique ويغلطوا بها الشعب المولوديه، باش انا نولي ماشي مليح ونولي انا زعما ديكتاتوري واني ندير في رايي، وكانوا كما يقولوا دخل المولوديه في الحيط، alors que c'est faux، ما كاش منها. les pouvoirs تاوعي هام ليك les pouvoirs، مكتوب باللي tout ce qui est joueur، tout ce qui est entraîneur، tout ce qui est athlète، c'est moi. Personne d'autre ne peut s'immiscer à part moi. Ça, c'est mes pouvoirs. وكنت سبقني انني نقول، كنت نقول باللي je suis jaloux de mes prérogatives. صلاحيات تاعي كنت غيور عليها، parce que على بالي باللي en respectant الصلاحيات تاعي نحمي محيطي ونحمي نفسي ونحمي الفريق. ونحمي الفريق بطبيعة الحال. هذا الشيء اللي خلاني نديرو، mais هذا تحكي عزل الكازوني يعني ما كانش راح يضر في الفريق لانه finalement عطاو له 3 شهور. bien sûr، وصلاحياتي نحي كازوني، parce que المسؤول الاول والاخير c'est le directeur général sportif. لماذا انك مالا directeur général sportif؟ انا جا هذا مجلس الاداره، واليوم نقول le président du conseil d'administration ولد عائله، mais le conseil d'administration اللي كان عنده اللي واحد فيهم يحب المولوديه اللي واحد، ونذكر الواحد هذاك اللي يحب المولوديه باسمه مدني سمير. Parce que يحب المولوديه نذكر اسمه، واللي ما يحبوش المولوديه supporter d'autres clubs ما نذكرش اسمهم. كانوا اعداء المولوديه واعداء الانضباط واعداء كل حاجه. هاد الناس كانوا ما عندهم حتى علاقه، كانوا ما على بالهمش كاع بالمولوديه. وزيد نقول لك، comment انت دير directeur général ولا دير les membres du conseil d'administration، ils sont aussi هاد الناس directeur ولا chef département في سوناتراك، عنده خدمة واحدة اخرى. هاد السيد والله ما هو لاتي بالمولوديه وما يعرف واش كاين في المولوديه. الحق واحد منهم يقول لي باللي حتى البارح باش عرفت باللي l'entraîneur تاع المولوديه واسمو كازوني. هذا membre du conseil d'administration ويجي يدخل روحو في هاد les pouvoirs في la gestion تاع المولوديه. Vous trouvez ça normal? Est-ce que هذا normal? C'est pas possible. Donc الناس هادوما اللي كانوا à côté de la plaque. وهاد les documents maintenant، يقول لك يخدم في البيرو تاعو، ما عندوش ال droit يدي سخري les documents في الاخر. هنا je vais m'expliquer. اولا وقبل كل شيء، انا كي جيت نصبت في المنصب تاعي كانت المولوديه ترحل، كانت المولوديه ما عندهاش siège، ما عندناش même pas وين نقعدوا. Imaginez، كنت نقول لكم قبيلات كنا في الاستقدامات، انت تجيب joueur وين نلاقيه؟ في القهوه. انا ال joueur ما كانش عندنا بيروات، كانوا يرحلوا من بن عكنون وين كانوا في كيما l'hôtel Radisson، وكانوا رايحين وين راهم اليوم، ومازال ما سطالاو والو، قعدوا قريب 21 jours ولا un mois، وحنا ما كاش وين نخدموا. Donc j'ai jugé utile de mettre à la disposition du مولوديا، وماشي من اليوم هذه وبلا جميل، درنا à la disposition du مولوديا البيروات تاوعي، والاستقدامات كانوا كاع هنا. Les joueurs كاع سينياو في هذا البيرو، كاع les joueurs اللي جاو، sept joueurs كاع سينياو هنا، les sept joueurs كاع سينياو هنا. Donc automatiquement تخدم هنا وتخلي les documents هنا. ويا حبيبي مع المولوديه déménagement و les loupards اللي كاين تما اللي يخدموا في الاداره، spécialité تاعهم يديروا les photocopies وترافيكيو les documents. وغدوه هاي ديك الهضرة واش تهضر. Je préfère نغاردي les documents عندي، ولما يجي مسؤول يحاسبني يقول لي اعطيني les documents، نعطي له les documents. L'essentiel انا ما نخرجش les documents نديرهم في les réseaux sociaux. اول مره راكم تشوفوا فيهم، عمري لا وريتهم. C'est la première fois que je montre هاد les documents pour vous dire بلي tout ce qui a été dit est faux, erroné، وما عندهم حتى مشكله. نقول لك واحد الحاجه، كاين اللي اصلو كان واحد المثل نقولوه في الجزائر، يقولوه ولاد البلاد في الجزائر، ناس الزمان: اللي اصلو تفاح عمره لا يتلاح، واللي اصلو دفله عمره لا يحلى، والفاهم يفهم والحديد قياس. ربيعي كان مقترح ربيعي. نطرح لك سؤال باش ايه معليش. ربيعي اولا وقبل كل شيء كان من المقترحين. جيت لقيت ربيعي يحوسوا عليه. ربيعي كان مازالو sous contrat مع سطيف. سطيف قالت لك نتلقوا ب 3 ملاير، وشراتو المولوديه ب 3 ملاير، وهاوليك le montant تاع 3 مليار، c'est pas 40 millions de، c'est pas 4 ملاير، 3 مليار. هاوليك 3 مليار انا مكتوبة هاي لك. كاين عالية شويه. استنى، 3 مليار. سطيف حبت، انت حبيتو انت و tu insistes باش يكون هذا اللاعب. انا جيت قعدت فوق الكرسي هذا، شفت باللي لاعب demandé هكذا. سوناتراك، président du conseil d'administration قابل يمد لسطيف 3 مليار، وسطيف demander 3 مليار، sinon ما يعطولكش اللاعب، وانت راك حاب اللاعب شريتو، يبقى تخلص 3 مليار. هاي ليك، c'est logique, oui ou non? C'est logique. انا واش ذنبي انا في هذا؟ هذه وحده. ثاني حاجه، الناس قالت 4 ملاير، المليار هذاك تلمو هما ما كانوش حابين يتلقوا ربيعي. ربيعي c'était نط الحرب في سطيف على جال ربيعي كي تلقوا للمولوديه، même 3 مليار، même 3 مليار نط الحرب في سطيف على جال ربيعي كي تلقوه، باش تكون على بالك. Et jusqu'à la dernière وقيله J-2 على ال fermeture تاع ميركاتو باش جا ربيعي للمولوديه، باش جا ربيعي للمولوديه. C'est pour ça اللي كنا كان يقول كازوني هذاك الوقت، كان يقول plan A و plan B، parce que le plan A تاعو c'était ربيعي. ومن بعد كي شفنا باللي ربيعي ماهوش جاي للمولوديه، c'était pas possible، parce que سطيف ما حبوش يتلقوه ونط عليهم الهاوية لتما، وخافوا هما على رواحتهم الشعب يدور عليهم لتما. قال لك حنا ندومونديو تمدونا 3 مليار نمدوه لكم، sans 3 مليار ما نمدو لكمش. Donc انا qu'est-ce que j'ai fait? C'est là وين خممنا باللي نجيبو un autre joueur سميناه X يلعب في le poste تاع ربيعي، وال X هذاك ولا شمس الدين حراق. ال X هذاك ولا شمس الدين حراك. C'est pour ça تريكريتا شمس الدين حراك قبل ما تريكريتا ربيعي. وهو كي كان كازوني en stage في la Pologne كان يقول انا كنت نقول ال plan A ولا لي دوك ال plan B، كان يسقي شمس الدين حراك ال plan B. ومن بعد كي ولا الحراق يلعب في الميدان ويبرهن في الميدان ولا le plan A plus، ولا ربيعي قاريطا وشمس الدين حراق يلعب، ولا يلعبهم ensemble ولا يديرهم ensemble. Il a découvert شمس الدين حراق. Mais معليش، mais pour rester juste في l'affaire هذه تاع سطيف، دا 3 مليار ال club تاعو، هو مسيني pour 2 ans et demi في المولوديه moyennant un salaire de 3 millions de dinars، 300 مليون هكذا. Et المليار هذاك اللي مديناه لهم، سطيف كانت دايرة une demande de sponsoring لسوناتراك كيما يديروا كاع les clubs، parce que سوناتراك اي ماهيش تمد للمولوديه برك، sponsorise كاع les clubs. Voilà، مولوديه برك اللي دايرة شيعه. كانوا دايرين une demande de sponsoring تاع 10 مليار. قال لك يا ولدي لا تقدروا تعاونونا. كي مدوا لنا ربيعي وعطينا لهم وخلصناهم وجبنا ربيعي، عاهدتهم انا، قلت لهم je vais essayer de faire quelque chose. تكلمت مع السي حيرش، الله يذكروا بالخير، قلت له مسيو حيرش، voilà ce qu'ils m'ont demandé. وانا جديد، انا كنت جديد في هذا الشيء كامل جديد. انا c'est pas moi qui ai signé le chèque، c'est pas moi qui est responsable على الدراهم في المولوديه. واللي يقول لك باللي الصخري هو اللي كان مسؤول على المال و dilapide المال، كيفاش انا نديلابيدي المال وانت président du conseil d'administration؟ الا انت اللي تمضي على les chèques، tu es le seul responsable على الدراهم. صخري عمرو لا كان مسؤول على الدراهم. وراهم ماشي غير هذا كلامي، هاد الناس راهم قالوه même المسؤولين اللي كانوا قبلي، l'ex DJS و l'ex DJS يقولوها لك، وكانوا يقولوها في البلاطو، سمعناهم كانوا يقولوا بلي حنا on n'est pas responsable على الدراهم. مش كاع الدراهم، ما تشوفهمش دراهم، parce que le seul qui signe في le chèque ou qui engage le Mouloudia en matière de finance، c'est le PCA. Donc انت لا كانك PCA وتحب ما يبدلولكش دراهم، ما تسينيش tout simplement. انت راك سينيت، درت لك انا كابوسه في راسك، راك برضاك وانت اللي قابل وانت اللي ماد les directives هادوما. ما تغلطوش الناس، تقول لهم باللي صخري ما دار والو. Contraire، انا صخري ملي جيت، je vais vous montrer من بعد des documents، ملي جيت دورو ما كاين. ومن بعد جاو الدراهم تاع ديونغ soi-disant، انا ما شفتهمش، 1 مليون 100 وكذا منا، جاو الدراهم تاع ديونغ ما هضروا عليهم وكذا ومنا. دراهم تصرفوا في ال recrutement على حسب ما سمعت، parce que انا ما شفتهمش الدراهم. ديونغ ماشي انا اللي جبتو، وكان تباع قبل ما نجي، n'est-ce pas؟ 1 مليون 100 mille dollars تباع، 1 مليون 100 mille dollars تباع ديونغ، 1 مليون 100 mille dollars. دير مليح في بالك باللي هذا الشيء انا نعرفه قانون، 50% تديها en dollars، la FAF تعطيهم لك دولار، و 50% تعطيهم لك en dinar algérien، تديهم en dinar. Donc كي نحوسو نكونفرتيو نلقاو باللي à peu près واحد 14 مليار ديونغ تباع، بعتو المولوديه à peu près. كي نحسب le taux bancaire 128%، voilà، بال taux bancaire نقدر نقول باللي ديونغ تباع ب 14 مليار. ولكن المولوديه دارت استقدامات بهم، parce que ما كانت عندها حتى دور المولوديه. انا كي جيت كانوا les caisses فارغين، دورو ما كاين في ال compte تاع المولوديه. Les joueurs كاع يسالوا، كانوا دراهم تاع ديونغ paraît-il هما اللي سلكوا le mercato. وزيد ما كانوش غير الاستقدامات، il fallait aussi libérer des joueurs اللي كانوا حاكمين des licences، برانكي، براكني هذاك ولا مش عارف، voilà، برانكي، كان un autre joueur واحد اخر، un jeune qui bloquait des licences، alors que لو كان قعدوا هما كنا ما نقدروش نديروا استقدامات. وهاد الناس، هاد les joueurs كانوا aussi sous contrat مع المولوديه، كانوا عندهم ال contrat تاعهم مازال لا تمشي ال contrat تاعو. واحد كنا مسلفينو لل CRB، واحد كنا مسلفينو لكذا. ولاو هاد الناس واليوم كي ولاو لعندك لازم تخلصوا، ولا تقول له روح، يقول لك يا خويا قوم وطلق، قوم وطلقني، خلصني، مد لي الدراهم تاعي تاع ال contrat تاعي وخليني نروح. Donc هاد الناس on a négocié معاهم، هادو انا نيغوسيت معاهم في la libération تاعهم. Oui، c'est moi qui ai négocié معاهم، جاو انا j'ai négocié معاهم. لا لا، برونكي مسكين يسال وقيله 1 milliard et quelque. ودا وقيلة. C'est un gentil garçon, très très gentil garçon. J'étais agréablement surpris, hein. Et دا 600 مليون, 6 millions de dinars par rapport لواش يسال. مسكين كان يسال 1 مليار 300, دا finalement 6 millions de dinars. كاين un autre joueur, j'ai oublié le nom تاعو, c'est un jeune, دا 1 million de dinars, 1 million de dinars. Donc هاد الناس il fallait négocier معاهم وتخلصهم ومن بعد باش تجيب له. Donc هنا à peu près نظن باللي دراهم ديونغ وانا لليوم والله ما على بالي وين راحوا لك, parce que ما عندناش دراية على المال. المال ما تشوفوش, ما تمسو, ما تشوفو, ما حتى حاجه. انا tout ce que j'ai fait, j'ai géré techniquement mon équipe et le club. الشيء هذا اللي درتو, والباقي دراهم وكذا ما كان حتى حاجه. Au contraire, انا استعملت مالي الخاص pour justement équilibrer un petit peu, parce qu'il y avait pas d'argent. ما كانش كاع دراهم, les joueurs ماشي خالصين. Bon, الاولين كي جاو اللي تريكريتاو كانوا لقيت يمدوا لهم ب 3 mois, بال 4 mois d'avance. Façon تعطي له 3 mois, 4 mois, تنيت منه 4 شهور ماشي هذيك لاميلك, c'est un salaire داه à l'avance. Mais كانوا les anciens تاع المولوديا كانوا ماشي خالصين, كانوا ماشي خالصين. Les anciens تاع المولوديا اللي كانوا يلعبوا في المولوديا من جوان ماشي خالصين, juin, juillet, août, septembre, octobre, حتى الاكتوبر باش عطيت لهم انا pour équilibrer un petit peu من المال الخاص مديت لهم des primes, trois primes تاع les matchs pour un petit peu équilibrer. Je l'ai fait la veille نتاع الماتش تاع l'USMA pour booster un petit peu les joueurs à aller de l'avant et on jouait. صح تاع الصح كنا نلعبوا pour gagner le titre هذا العام, gagner pour terminer champion هذا العام, et on les a boostés par rapport à ça. ومدينا ومن حقهم دورو ما كان عندهم من حقهم ومديت لهم المالي الخاص وعطينا لهم, bien sûr avec des documents, preuves à l'appui باللي مديت وكذا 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 وكذا. Mais سوناتراك ما كانش كيك تقول لي باللي دراهم راحوا. لليوم ما كانش un budget alloué ونتحداهم, même الادارة اللي راهي اليوم راني sûr et certain باللي راهم يعانيو نفس المشكل. عمرها la Sonatrach a alloué un budget au départ, début de saison, تمد الدراهم تخصصهم لتسيير الموسم كامل. من الناحية المالية مولوديه الجزائر حقيقة الامر مولوديه تصبح ما عندها اي حاجه, ما عندنا والو لليوم. لليوم هاد الدقيقة اللي رانا فيها رانا le 10 مي 2020, ça ressemble les années 76 ou les années 77 ou les années 70 ou 80 وكي كانت سوناتراك. لليوم يروحوا ما يخليونكش ballon. Même هاد العام كي يروحوا تروح سوناتراك ما تخليلكش بالون, ما تخليهولكش parce que كلش مكري, le siège مكري, ال matériel مكري, طوموبيلات مكريين. واش عندها المولوديه اليوم؟ هاي نتحاسبوا اليوم مولوديه واش عندها؟ واش عندنا؟ Qu'est-ce qu'on a aujourd'hui? ما عندنا, encore une fois, ما عندنا والو. هضرنا قلنا عملنا ما كان والو, لا حياة لمن تنادي. Donc حان الاوان, حان الوقت, حان الوقت pour prendre effectivement le problème هذا au sérieux. تمسخير ما كاش خلاص يا اخي الكريم ما تقدرش. انا ليا نعطيك scoop خويا كمال, ليا انا و c'est la première fois راح نهضرها, ليا انا الرئيس المدير العام تاع سوناتراك يقول لي باللي رحت لعندو قصدتو رحت لعندو ب l'intervention تاع كاع الناس باش قدرت نشوفو, parce que تحب لك باش تلقى ال PDG او في الامريكان او في مش عارف وين او في كل بلاد يضل voyager, il n'est jamais disponible, او في الصحراء او في كذا. هاد السيد هذا نلحق لعنده المكتب تاعو واش يقول لي؟ يقول لي pour moi le مولوديه fardeau, problème, لو كان تصيب يقول لي ب un dinar symbolique نبيعها. هذا كلام تاع le PDG. هنا تفهم باللي aucune espèce d'importance عندهم المولوديه, والو المولوديه عندهم. اليوم رانا على ابواب جزائر جديده, رانا نقولوا جزائر جديدة يا اخي الكريم. انا نقول لك في الجزائر الجديدة هذه كاين مولوديه الجزائر, كاين مولوديه الجزائر اللي عندها حوالي واحد 10 ملايين مناصر. مانيش نشوف واش تعمر في السطاد المناصرين تاعها والمناضلين تاعها والناس اللي تحبها و les partisans تاعها, à peu près واحد 10 millions. هاد الناس هادوما لازم لهم تدخلهم au moins un petit bonheur, un petit sourire في قلبهم هكذا, ونقدروا نربيوهم, نقدروا نوعيوهم, نقدروا هما يكونوا مستقبل تاع الجزائر. حنا اليوم نقولوا اليوم راح نمدوا un projet sportif qui va tenir باذن الله la route. كيما كناش في المولوديه، حنا خاطينا ما نكونوش في المولوديه نروحوا نخلطوا. Le projet sportif ان شاء الله تكون une copie le président de la République باذن الله، deuxième chef du gouvernement، troisième le ministre des sports. الله يبارك شباب، الله يبارك شباب، ان شاء الله نكونوا متفاعلين مع السي خالدي ونمدوه une copie la FAF، une copie pourquoi pas la ligue، ونحبسوه هنا et on va le soumettre à l'appréciation de ces gens-là. ولا قبلوه، راني نقول لك، ولا قبلوه وتقنعوا بهذا المشروع، هذاك الساعة نطلب منهم انا حاجه. سوناتراك، parce que هذا هو في داخل المشروع كاين هذا الشيء، سوناتراك اللي راهي تقول باللي دينار symbolique نبيعوها المولوديه وما نقدروا لهاش، وراهي فرضوا عليهم، و l'anarchie رانا نشوفوا فيها، جيب زعيط نحي معيط نحي معيط نجيب نقاز الحيط et cetera et cetera. اليوم نقولوا باللي c'est le projet sportif اللي يهدر، يتنحط فوق الطابله، ولما يقبلوه les autorités، يقبلوه الاشخاص المعنية ويشوفوه باللي مقبول، هذيك الساعة يديروا له رجال. ولكن الرجال هذو اللي يديروهم لازم يعطوا لهم مهله ويعطوا لهم وقت يخدموا فيه، ماشي تعطي له 6 شهور كيما صرا لي ليا ولا كيما صرا لي قبلي. الناس كل دات الوقت، الناس كل دات الوقت، راحوا ولاو comptabilisé هم، قاتل 3 سنين 4 سنين خدم في المولوديه وما داروا والو، ويجوا يهضروا ويحلوا فمهم. انا c'était 6 mois، je ne pouvais rien faire، mais كي تحاسبني انا maintenant راك تقول بلي انا je suis le directeur général sportif، تحاسبني على le volet sportif uniquement. Je suis parti وخليت المولوديه deuxième à 2 points على ال leader، على CRB. L'autre côté, pour développer, parce que je voulais réformer un petit peu l'administration. Il y avait des gens qui étaient في la nature, مازال اليوم. Il y avait des gens aussi qui ont trafiqué, qui sont à l'origine du trafic تاع le pouvoir هذاك اللي وريته لك. Ils sont toujours في المولودية. و ils sont في les postes clés في المولودية.